وسيمبا غدا ان شاء الله مع 8. دابا بغيت ندخل معاك الاختيارات فخر الدين. اختيارات ما تقدرش انت. لا. سميتو. كاين شي حوايج اللي تناقشات في match aller وشي حوايج اللي غادي خصك انت غتبغي تشوفها في ماتش اللي انت غترجع فيه مثلا. واش كما العادة الوداد داخل غادي تهجم ولا غتدخل غادي تسنى، ولا غادي يبان لك داك le seul but راه دغيا غادي مع داك الحماس ديال الاول، غتدخل بدوك اللعابه اللي عندهم داك النفس الدفاعي النفس الهجومي، تقدر تحذف كاع شي اختيارات ودير وحدين اخرين؟ انت شنو كيبان لك؟ لا، هو الاختيار اللي غادي يكون عند غاريدو هو الهجوم، لا مفر منه مع الاحتياطات. خصك تدخل دير بعدا تصيب واحد la défense اللي تكون مزيانه راسية، ثم ديرها milieu terrain، ولكن ذاك milieu terrain يكونوا فيه الشق اللي غيكون عندك تما لاعبين في ذاك ال milieu يكون عنده واحد النفس ديال هجومي اكثر ما هو دفاعي. ما يمكنش لك تلعب بتسعود ديال اللاعبين اللي عندهم ال profil كله دفاعي وتبقى تسنى. انا بالنسبة لي un match في complexe محمد 5 في امام ذاك الجماهير الغفيره اللي غتكون الحمد لله حاضره، اللي هي دائما انا ما بقيتش باغي نتكلم عليها لانه حاجة عادية، حاجة اللي ولات عندي انا بالنسبة لجمهور الوداد كاينين حاضرين وما تيقولوا لك حنا راه كاينين. راه تشوف دابا اللعاب هو اللي خصو يكون. اذا غدا انا بالنسبة لي ان شاء الله بالنسبة للوداد انا عطيتهم 80% تقريبا ديال الماتش راه مربوح، ولكن هذه غير كيف كنقولوا حنا شي حاجة اللي قلتها مع التحفظ، تخمين على الورق. لا ولكن مع التحفظ. اشنو هو التحفظ اللي هضرت؟ هو اللي هضرتي البارح، faut faire toujours attention. هو المنطق الكره، هو المنطق الكره اللي كيقدر يخلق لك مشاكل، وعشناها يا ما جماهير البارح جبدات بزاف ديال المباريات اللي صراحة بصح تيقدر يوقع لك واحد المشكل، كتقدر تعكس لك الكره، كتقدر هذا. اذا بنادم خصو يبقى واقف وخدام، وهذاك البيت كنقول انا يقدر يجي غير امتى غادي يجي هو اللي ما عارفينش. واش هذاك الهدف يجي في الدقائق الاولى ما حدهم هما دايخين وما يكونوش واقفين، واش يقدر يجي في وسط la première mi-temps، واش يتعطل حتى la deuxième mi-temps مع البداية. ال public خصو يبقى دائما الحمد لله يشجع، وهذوك اللعابه والمدرب يبقاو مركزين على المباراة ديالهم، لان المباراة لن تكون سهلة. حتى ولو حنا دابا كتبان لينا سيمبا فريق اللي encaissa لهي و encaissa هنا مع الرجاء وهذا، والوداد فايته هو ربحوه دير، كتبقى مباراة استثنائية. فريق اللي جاي عندك على اساس ما بقى عنده ما يخسر، ما هو ما تيقلب على 3 points لا على 1 point، تيقلب على ال qualification صافي. اذا انت كوداد اش غادي، ولكن انا اللي غادي يعاون الوداد غدا ان شاء الله هو هذيك التشكيلة اللي غادي يعطينا غاريدو، غتعاون بزاف. انا بغيت واش نقدر غدا نشوف فيها حيمود ونشوف فيها مترجي، نشوف فيها اللافي. نقول لي ثاني سبقتيني غيقول لي راه ديما كنسبق. انا سبقت.